لا نخاف؟ وكيف لا نتكلم عن الجزائر وقلوبنا تنبض خوفا على الجزائر؟ والله إن قلوبنا تنبض خوفا على الجزائر. كيف لا نخاف عليها ونحن الذين تعلمنا منذ الصبا؟ قالوا لنا إذا ضاقت بكم الأرض فاذهبوا إلى الجزائر، فهي جنة وعالم آخر ووطن جميل وحب لا يموت أبدا. قسما بالله يا شعب الجزائر، إنكم في جبهة المجد منائر. قد درسنا مجدكم في أرضنا وسمعنا ذكركم فوق المنابر. النضال الحر فيكم فجره، وقصة الأحرار أنتم والضمائر. وتلونا حبكم أنشودة كنشيد الروض في نفحة طائر. يا طيور الحمام مري على الجزائر، يا طيور الحمام مري على وهران، يا طيور الحمام مري على أراضيهم وسلمي عليهم. مني السلام عليك يا شعب الشهامة والأدب. أهل الجزائر يا سنا عيني وقلبي والعصب، أهل البطولات التي لا ينقضي منها العجب.